ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يلا يلا رو بس خلاص انت رو بسم الله الرحمن الرحيم. يلا واو بسم الله بسم الله بسم الله ربنا آتنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي حسنة وفي الدنيا حسنة. بسم الله الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الله أكبر.